عليكم، كنتمنى من الله تكونوا على خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. ومرحبا بكم في فيديو جديد على نفس قناه وصفات شيماء. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الوصفه صراحه كتجي زوينه، غاطه بالملفوف وبالكفته. كاين بعض الناس اللي ما كيبغوش الملفوف، ولكن بهذه الطريقه هذه كيجي زوين بزاف، وانا متاكده ان هذه الوصفه غادا تعجبكم وتبقى معتمده عندكم. ما نطولش عليكم بزاف، نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير اللي انا غادي نحتاج في هاد الكاطا هادي، عندي هنايا 2 كيسان ديال الروز اللي انا ديجا درتهم يتسلقوا، سلقتهم بشويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. عندي هنايا 2 فصوص ديال الثومه اللي ديجا حكيتهم، شويه ديال القزبر، شويه ديال المعدنوس. عندي هنايا شويه ديال الكفته اللي يمكن لكم تعوضوها باللي موجود عندكم، يا اما صدر ديال الدجاج اللي بغيتو نتوما واللي حبات خاطركم. عندي هنايا 3 حبات ديال الشامبينيون، عندي معلقه كبيره ديال الطماطم المركزه، الصوجا، وعندي هنايا 3 الحبات ديال المطيشه اللي ديجا حتى هما حكيتهم كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه للملفوف ديالي حتى هو درتو كيتسلق، سلقته هكا بشويه ديال الملحه وشويه ديال البزار، ودرتو هكا فيه الزويف باش ينشف ليا من داك الماء كامل، وفاش نكون كنلف فيه ما يجينيش صعيب صافي. وخليته هكا يتسقطر ليا مزيان. صافي هادو هما المقادير اللي انا غادي نحتاج. صافي اول حاجه غادي نبدا بها كيف ما كتشوفوا معايا، خديت هنا المقيله ديالي، درت فيها معلقه كبيره ديال الزبده مع معلقه كبيره ديال زيت المائده. غادي نضيف عليهم الشامبينيو ديالي كيف ما كتشوفوا، غادي نضيف عليه شويه ديال الثومه، ديك 2 فصوص اللي ديجا انا ذكرت لكم اللي ديجا حكيتهم، شويه ديال القزبر، شويه ديال المعدنوس باش نزيد نسمو شويه. صافي كيف ما هنايا غادي تشوفوا، غادي نضيف عليه معلقه صغيره ديال البزار. بالنسبه لهاد العطريه اللي انا غادي نضيف اللي غادي تشوفوا معايا، صراحه كتدير واحد البنه زوينه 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 بزاف. هاد الكغاطا هاد العطريه هادي غادي تلقاوها في بيم، صراحه كتعطي واحد اللذه زوينه، وتقدروا تستعملوها في اي حاجه بغيتو. تقدروا ديروها حتى هكا مع لي بات، مع هكا تبغوا تعمروا هكا الحوت، ديروا ضيفوا واحد شويه في بسطيله، كتعطي واحد البنه زوينه وهي فيها بزاف ديال المنسمات. صافي انا غادي نبقى مستمره بنفس الطريقه بنفس الكيفيه حتى نكمل التوجات ديال الشامبينيو ديالي، ونتلاقاو باش نوريكم المرحله المواليه. صافي بعد ما وجدت الشامبينيو ديالي، سمحوا لي راه ضفت ليه معلقه صغيره ديال الصوجا، غير نسيت ما قلتهاش لكم. هنايا عندي صوص ديال المطيشه كيف ما سبق لي وذكرت لكم 3 الحبات ديال المطيشه حكيتهم، ضفت عليهم معلقه كبيره ديال الطماطم المركزه. هنا ضفت معلقه صغيره ديال الصوجا، غير ما تكثروش منها حيت غادي ديروا الملحه. عندي هنايا معلقه صغيره ديال البزار، غادي نضيف عليه شويه ديال الملحه، ونضيف عليها معلقه صغيره من العطريه اللي ديجا انا ذكرت لكم. صافي انا غادي نبقى مستمره بنفس الطريقه كنوجد في الصوص ديالي، ونتلاقاو باش نوريكم المرحله المواليه. صافي بعد ما وجدت الصوص ديال المطيشه ديالي كيف ما كتشوفوا خرجات، ثاني خديت المقيله ديالي ودرت فيها معلقه كبيره ديال الزبده مع معلقه كبيره ديال زيت المائده. درت عليهم الكفته ديال هنا انا استعملت كفته لادانت كيف ما سبق لي قلت لكم، يمكن لكم تعوضوها باللي بغيتو، اللي عندكم صدر ديال الدجاج، اللي عندكم الحوت، اللي متوفر عندكم في الدار، وعلى حسب الرغبه ديالكم نتوما واشنو كتبغيو واشنو كيبغيو وليداتكم. يعني غير من حاجه بسيطه يمكن لكم تصايبوا وكله تكون زوينه اللي تفرحكم وتفرح وليداتكم. صافي هنايا ضفت معلقه كبيره ديال المعدنوس وديال القزبر كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للعطريه غندير شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار وشويه من العطريه اللي ديجا سبقت ليا وشاركت معاكم.
صافي. والصوجا معلقه صغيره كيف ما كنقول لكم ديما، ما تكثروش من الصوجا حيت نتوما كديروا الملحه. يعني الصوجا درتوها في جميع الحشوات اللي انا كيف ما شفتوا وجدت معاكم. يعني ما كثرش من الصوجا، درت معلقه صغيره في كل حشوه غير باش يكون عندي داك التوازن في الملح. يعني ما يكونش مالح بزاف. صافي انا غادي نبقى مستمره كنوجد في الحشوه ديالي، ونتلاقاو باش نوريكم المرحله المواليه ونكمل معكم كاع المراحل اللي باقه. صافي بعد ما وجدت كاع الحشوات اللي عندي، صوص ديال مطيشه، الشامبينيو ديالي، الكفته، شديت كاع المكونات خلطتهم مع الروز كيف ما كتلاحظوا معايا. هنا خديت المول ديالي اللي انا غادي ندخل الفران. غندير اول طبقه غندير صوص ديال المطيشه، ديروها هكا غير شويه كيف ما كتشوفوا على حسب المول اللي نتوما متوفر عندكم واللي كتستعملوا نتوما الفران. صافي انايا غادي نبقى مستمره كندير هكا في الصوص ديال المطيشه ديالي كيف ما كتشوفوا. هنا خديت الملفوف ديالي وكنتمنى تتبعوا معايا الطريقه. بالنسبه للملفوف عنده داك القلب ديالو اللي كيكون عنده في الوسط كيكون قاصح، خاصكم تحيدوه. الا خليتوه فاش غتكونوا كتلفوا في الملفوف ديالكم غادي يثقب لكم الملفوف وغيبقاو تخرج لكم الحشوه. يعني حاولوا تحيدوا ليها داك القلب ديالها حيت كيكون قاصح. صافي خديت هنايا الملفوف ديالي قسمته هكا على جوج كيف ما كتشوفوا. خديت هكا شويه ديال الحشوه، غادي تحاولوا تلفوه كيف ما كتلفوا لي سيغار ديالكم فاش كتبغيو تصوبوا بورقه البسطيله. راه يمكن لكم هاد الحشوه هذه تصايبوا يعني في بلاصه الملفوف تعوضوها بالورقه ديال البسطيله، ويا اما البريوات ديالكم ولا لي سيغار ديالكم تقليوهم ولا ديروهم في الفران. داكشي اللي كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. يعني هاد الحشوه يمكن لكم توظفوها هكا في البسيطلات صغار اللي بغيتو نتومايا. غير انا غادي نصوب بيه غاطا، فضلت انني ندير الملفوف ديالي ونديرو على شكل غاطا بصوص ديال مطيشه كيف ما قلت لكم. يعني يمكن لكم هاد الحشوه هذه ديروا بها نتوما بريوات ديالكم ولا لي سيغار تقليوهم ولا ديروهم هكا في الفران، حتى هاد الحشوه كتجي زوينه في الورقه ديال البسطيله. صافي انا غادي نبقى مستمره بنفس الطريقه، وكنتمنى تكون الطريقه مفهومه وباينه لكم في الفيديو. نكون حاولت يعني نوصل لكم الشرح هو هذاك ويكون صحيح. كنتمنى من قلبي هاد الكغاطا هذه تنال الاعجاب ديالكم. وهذا الملفوف الصراحه كيجي زوين بزاف هاد الكغاطا بزاف. ويمكن لكم تزيدوا اللي بغيتوه فيه، يعني داكشي اللي كتبغيو نتوما يمكن لكم تزيدوه وتجربوه. راه صراحه كيجي زوين بزاف. صافي بعد ما كملت الملفوف ديالي كيف ما كتشوفوا كملت كاع الحشوه اللي عندي. وواخا شاط ليا واحد شويه ديال الملفوف حيت على حسب الكميه ديال الحشوه اللي نتوما غادي ديروا. صافي هنايا خديت الصوص ديالي ديال المطيشه اللي بقات عندي، غادي نحاول نغطي بها كاع الملفوف هكا من الفوق كيف ما كتلاحظوا معايا. حاولوا تغطوها هكا يعني مزيان. صافي انايا غادي نبقى مستمره بنفس الطريقه، غادي نحاول نكمل كاع داك الصوص اللي عندي. عاد غادي نضيف عليها شويه ديال الفرماج محكوك كيف ما غادي تشوفوا معايا. صافي وغادي ندخلها للفران، تكون على درجه الحراره تكون 180. تخليو الكغاتان ديالكم تطيب لكم مزيان ويتحمر لكم هذاك الفرماج هكا من الفوق. عاد تخرجوها من الفران تاكلوها ان شاء الله بالصحه والراحه.
صافي بعد ما خرجت الكغاتان ديالي من الفران، هذا هو الشكل النهائي ديالها. صراحه الملفوف بهذه الطريقه كيجي زوين وكيجي بنين. كنتمنى من الله هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. ما تنساونيش من لي لايك، من لي كومونتير زوينين اللي كتفرحني وديما كتشجعني. وعلاش لا، الا عجبكم المحتوى ديال الفيديو بارطاجيوه مع صحابكم وحبابكم باش تعم الفائده. كنقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد على نفس القناه، قناه وصفات شيماء. في امان الله.